السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنىكم تكونوا ان شاء الله بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، واخا راني طولت عليكم وغير سمحوا لي يعني على هاد التطوال. الظروف ديالي هي اللي ما كتسمح ليش انني نبقى نصور لكم دائما ونتواجد معكم كل نهار، ولكن ان شاء الله دابا مرة مرة غادي نبقى نشارك معكم فيديوهات. واليوم جيت لواحد البلاصة اداروش حدا الحاجب، وعجبني هنايا المنظر، عجبوني هاد المناظر وهاد الجبال، وقلت علاش لا ما نشاركهمش مع المتتبعين ديالي، ومنها نطلع عليكم فيديو جديد ان شاء الله. حنا دابا في طريقنا لواحد العين، وهنايا حنا في طريقنا للعين اللي قلت لكم عليها، اللي كيقولوا ليها هنا شطاطو ومان، وبالعربيه الماء المصفي في بوصيار، يعني كيكون الماء ديالها نقي، داكشي باش مسمينها بهاد السمية هادي. كما كتشاهدوا معايا هنايا مناظر واعرة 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 مع هاد الجو هذا ديال البرد وهاد الشتا اللي صبات عندنا الحمد لله. المهم حنا دابا غنمشيو، دابا عاد بدات كتزيان الطبيعة كما قالت اختي، الحمد لله كلشي غادي يفرح بهاد الشتيوه لان كلشي كان كيتسناها، نحمدو الله ونشكروه عليها، اللهم لك الحمد. الصراحة ربي رحمنا الحمد لله. وهنايا وصلنا للعين، شوفوا كيفاش دايرين ليها القوادس، الناس كيجيو كيعمروا منها الماء. وهنايا كاينين مالين اللبن، مالين سيكوك كيبردوا هنايا اللبن. شوفوا الماء ديالها تبارك الله صافي. وهنايا الطوموبيلات كيعمروا في الماء. شوفي الناس كتعمر في الماء، ومنين تشربي الماء العين سيري راه اللبن، راه اللبن، راه سيكوك، اللي بغى شي حاجة كيلقاها هنايا. هادي هاد الجبال هادشي، ها انت شوف تبارك الله، ها انت شوفي الباط اللي بغا يشري ويعمر. هما البادا هنا كيتباعوا هنايا. عين زوينة الماء ديالها. غزاله. شوفوا الماء كي داير كيشهيك انك تشربيه، ماء غزال نقي طبيعي 100%، بحال الماء المعدني تبارك الله. الماء غزال. الناس هنايا كيعمروا الماء وكيديوه ديال كيشربوا منه. وهنايا كاينين مالين اللبن، سيكو كيبردوه هنايا بقوة انه بارد تبارك الله. ولا بقى شي في الثلاجة. هنايا شوفوا اللفت الصفر، دابا هادشي كامل bio، داكشي غزال تبارك الله. شوفوا تبارك الله اللفت الصفر، كاين الابيض، هادشي bio تبارك الله. الشريحة هادشي en face العوينة. شفتوا هاد العنب والليمون غير ديال الجرادي ديال هنا ياك اولدي، والرمان. شنو اللي بتقولي يلاه الصيف هذا تبارك الله. دات شوف هذا تبارك الله قداش. هنا الليمون غير ديال الجنانات ديال هاد المنطقة هادي، والرمان هاد الجنان طبيعي. هنا الناس كيوقفوا كيعمروا الماء، اللي بغى ياخذ الفواكه، اللي بغى ياخذ سيكوك. شوفي معنا، شوفي معنا تبارك الله. شوفوا تبارك الله هاد الناس. شوفي الناس غادي. شوفوا الناس غاديين يعمروا في الماء. هذا وغادي تزيد الماء. وهنايا هذه هي البلاصة اللي جينا ليها، ديك الدار البيضاء اللي كتبان لكم. جينا عند هاد الناس صراحة اللي رحبوا بينا، الله يخلف عليهم وكبروا بينا، ما نردوا لهم في ساعة الخير ان شاء الله. انزوم لكم شوية. الوالدة فين جالسة؟ صراحة المنظر عندهم غزال تبارك الله. وهنايا دايرين بهم الجبال، وهاد الطريق هادي كتدي لمكناس، والاخرى فين حياة؟ مرير وخنيفره. مرير وخنيفره. وخنيفره. دابا ديرها الوطنية جات في الوسط. بلاصة غزاله. غزاله الصراحة. وهنايا كاينين جريدات عندهم شجر ديال الليمون، حنا غندخلوا ليهم وتشوفوا معنا داكشي اللي عندهم تمايا. عندهم الرمان والليمون جنان زوين والكرموس. جنان. الصراحة الطبيعة زوينة. وهذه هي الجريدة ديالهم. تبارك الله هاد البلاصة فيها الماء موجود، داكشي باش كيبقى عندهم تبارك الله ديما خضوره تبارك الله. دابا راه كنصبروا في الغروب. حيت بعض المرات شوفي. شي الغروب. ما نزيدو شويه. نديري ها هو الزيت. ها هو يا شوفي شوفي تبارك الله كحل ما شاء الله. نقرب شوية مع جات في ضربه هكا، ها هي. شوفي زويتينه. شوفي تبارك الله. قال هادي ما سقطوهاش نساوها. ولا تيبقى داك الشوي ديال اللي كيبقى مورا تسقاط وصافي. شوفي البلاصه. شوفوا تبارك الله الزيتون غزال. هي الدخيله، هي الدخيله باش كنطلعوا للدار. هاد الدخلة هادي هي اللي كتطلع للدار، وهادي الجرده ديالهم اللي فيها الرمان، فيها هاد الشجر هذا مشماش. باش يوصل بالخريف. صافي دابا تخرف. شوفي شوفي صوري لهم الوريقات، شي الاوراق دابا وقت الخريف. وهنايا الليمون، شجرة الليمون باقا نزيدو ليها شوية. هنا الكرموس، هذا الرمان طرطق بحال اللي كيوقع عندنا حنايا، تا هو تي لا طاحت الشتا دابا ماشي وقته. تفرقع. وقته هو في البيت. غير يمكن شوفي شجرة كبيرة تبارك الله. وها الليمون. وباقا شجرة اخرى منيه. كاينه الشجرة الاخرى ليه حنا غنهبطوا ليها. الويمينات اختي الويمينات. المتتبعين ديالك من شحال هادي ما بارطاجيتي معاهم حتى شي فيديو. توحشتكم بزاف المتتبعين ديالي. الحامض الحامض. الحامض. شي الحامض ما حنا ما نديرش بالحامض هي. تبارك الله. وهادو الدجيجات. شوفوا الماء منين دايز عندهم، الساقيه ديال الماء. شتي تبارك الله. ولا كيغسلوا فيها حتى الماعن وتغسلوا فيها. انا ما نقي. شوفي تبارك الله. طبيعي تبارك الله. فهمتي. شوف هذيك اللي فيها الماء نقي، هي هبط محتدي فيها الاوراق ديال الشجر. ديال الشجر يعني واخا غير بحال هكا الغسيل وداك. شوفي كي كيهبط، شوف نقي تبارك الله. وهذه الداليه ديال العنب. وهنايا هاد الشجرة ديال الليمون. هنايا تبارك الله كاين شجر بزاف ديال الليمون. هادي واخ. هنايا شجرة ديال الليمون ماندارين، كاين ليمون ماندارين. هنا تبارك الله الليمون نافيل، عندهم حتى الليمون ديال العصير. شوفوا تبارك الله. هذه شجرة المزاح. تبارك الله عامرة. الشيبة. زيدي لها من هكا هي والسلمية. هذه الشيبة والسلمية، الشيبة ديال هاد البرد. وتبارك الله الجنان باقي كبير، ولكن صافي ما قدرتش مازال نزيد للقدام. شوفوا تبارك الله هنايا كاينه القرعة، هنا كيديروا البحيرة ديال الخضرة. العين تبارك الله. شوف تبارك الله الماء بارد.